في المصري اليوم عنوان آخر، ونجم أفلام الحركة أنا عايزة أقوله إنه ده طبعا يضيف لمكان اللي هو في حالة من الشعبية ضعيفة جدا. بس أعتقد إنه بعد ما الأمريكان كانوا بيسألوا في 2000 وفي 2004 مين اللي أنت ممكن تقعد معاه وتشعر معه براحة أكتر، وانتخبوا بسبب ده بوش. دلوقتي صعب جدا إن يلجأوا لنفس هذه الفكرة مرة عظيم. أخرى. معنا سيادة النائب قبل الانتخابات هناك، لحظاتك على الانتخابات الأمريكية قبل 72 ساعة من السباق الكبير. الحقيقة يا دكتور، مساء الخير. ان انا مش شايف اي تواجد في اربع مدن. يعني انا رحت نيويورك، رحت فيلادلفيا، رحت واشنطن، النهارده انا في سانت لويس ميزوري. كل البوسترات اللي شايفها حواليا وكل التيشيرتات اللي بتتباع الناس كلها أوباما. اوباما كلهم. يعني كل الحمى الأمريكية الآن أوباما. اكتب عنها. انا قابلت احد القيادات الكبرى جدا في الحزب الجمهوري، وهذا الرجل اكد ان اوباما سيكون انتخابات اكتساح كبير جدا، وان الان لو استطاع ماكين حتى ان يحقق فوزا في الولايات المتأرجحة فانه لن يستطيع اللحاق باوباما لو اوباما اخذ الولايات التي تقدم فيها حتى الان. سيادة النائب، الحديث عن وجود تلاعبات في الأصوات وأن هناك مشاكل في عمليات التصويت. سيادتك بتراقب الانتخابات، لكن عندنا المشاكل دي في القاهرة وفي الانتخابات المصرية. هل له وجود وتأثير واضح في الانتخابات الأمريكية؟ لا، انا هقول لك حاجه. في فرق جدا بين انتخاباتنا وانتخابات. يعني خلينا نوضح ان ايه المشاكل اللي ممكن هم يعانوا منها، وموجوده مشاكل في كل حته، تختلف تماما عن اللي احنا بنعاني منه. يعني انا سالت سيده سؤال، قلت لها انت لقيتي في صوتك من شهر، انت متاكده ان صوتك هيفرز بطريقه صحيحه؟ فهي بصت لي حتى ما فهمتش السؤال، لان مش وارد في ذهنها ان حد يغير صوته. اما المساله بتاعت المشاكل اللي ممكن تتشاف في الانتخابات، في مشاكل فعلا هيعانوا منها، هي التواجد الكثير للناخبين. احنا هنشوف اكبر تجمع ناخبين في تاريخ الولايات الامريكيه على الاطلاق. فبالتالي هم مش متاكدين اذا كانت مراكز الاقتراع هتتحمل هذه الطوابير. عظيم. في مدن فيها ناس واقفه 6 ساعات في الطابور عشان تنتخب مبكرا 3 ايام. يعني احنا في اقرب لمهرجان لتتويج اوباما اكثر منه انتخابات بين ماكين واوباما. انا عايز يعني انا حتى الان ده اللي انا شايفه، بس طبعا النتيجه هتبقى في الاخر. انما عايز اقول لك ان اوباما في 50,000 محامي يوم الانتخابات الصبح نازلين باسم الحزب الديمقراطي وفي جميع الولايات الامريكيه علشان يتابعوا عمليه الانتخابات، بخلاف المساعدين بتوعه. وهو عنده 4000 دول موظفين عنده بيديله قصور، كل واحد بيقود حوالي 1000 أو 2000 بني ادم في انحاء امريكا كلها. فده كان تخيل حجم القوه. سيادة النائب دعنا نتحدث الأستاذ مصطفى السقا باعتباره أحد عمد القاهرة اليوم، ونسمع منه